خير عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا اليوم في vlog واحد اخر. غادي ناخذكم معايا اليوم باش نوريكم شنو les activités اللي غادي نديرو، كيفاش غندوز النهار مع وليداتي وصافي. بقاو معايا. اذا اول حاجة خرجنا دابا، مهم فطرت الدراري، لبستهم وخرجنا باش نمشيو للمدرسه، ومن بعد غادي نتحرك انا باش نقضي داكشي اللي عندي ما نقضيش. من بعد ما حطيت الدراري في المدرسة مشيت نفطر مع صاحبتي كيف ما العاده. القهوة هنايا واعرة احسن من اللي كنصايب في الدار انا، donc كيعجبني ديما نمشيو. المهم كنبقاو تما كنتحتو كنقرقبوا لنا بشوية بحال الا كنديروا la thérapie وصافي. من بعد ما شربت قهوة مشيت نصايب ضفاري في واحد البلاصة اللي كاينه نيت في نفس ال centre commercial، لان فات واحد 3 السيمانات ما صايبتهم. مشيت نصايب نبدل شوية الحاله. كان عندي كنت دايرة واحد ال marron بحال هكا ودابا بغيت ندير ديكور واحد اخر. هاد البلاصة مهم كيصايبوا زوين، كاين بلايص اخرين اللي كيصايبوا حتى هما، ولكن هذه حيت ولفتها. وكان من بعد ما ساليت ها هما ضفيراتي كيفاش جاو. ها هو الموديل اللي درت. الصراحة غير قلبت في انترنت وبان ليا بحال هكذا وانا نت inspira، قلت له صايب ليا، ومهم ما بيهمش عجبوني. من بعد هبطت الميركادونا عاوتاني في centre commercial. انا كنجي لل centre commercial كنحاول نقضي ما امكن، داكشي كامل اللي خصني نقضيه هنا كنزرب عليه باش ندخل للدار بمره. donc كان خصني نتقدى des trucs ديال الدار، dentifrice ليا، مهم bain bouche، dentifrice ديال بنتي الصغيره، كيعجبها هذا ديال ميكي، بحال كي motiver ها باش تبدا تحك سنانها. وكان خاصني قلم ديال الحجبان، donc خديته من هنايا. عندهم الصراحة ال cosmétique ديالهم زوينين ميركادونا، كاين شي حوايج اللي vraiment زوينين. صافي من بعد جيت كان خاصني الشامبوان ديالي. انا عندي شعري bouclé، donc la gamme ديال ميركادونا ما بيهاش، زوينة ورخيصه مزيانه في الثمن. خديت الصابون كان خاصني وصافي. خديت هنا كنت باغا ندير واحد la recette، غادي نصورها لكم باش ن partager ها معكم في فيديو الاخر. خديت ليها بسكوي حيت غندير واحد تشيز كيك، وخديت ال goûter لوليداتي. انا هنا ديما عزيز عليا نجرب les trucs les bizarres. هذا كان واحد الفرماج معمر بكومبوت ديال التفاح. صافي من بعد خديت الخبز، ولادي كيعجبهم هاد ال pain complet 100%. ميركادونا حتى هي كدير الخبز، عندهم la variété. عرفتي كنت كنتمشى ودخلت نتقدى في واحد البلاصة كان خصني فيها واحد اللعيبات وانا نلقى ماروخه. شكون عقل على ماروخه البنات؟ انا في اسبانيا ما عمرني ما لقيت ماروخه، وانا عارفه باللي هي كتجي من هنا، ولكن ما عمرني ما لقيتها حتى لقيتها في اسبانيا هاد المرة. وصافي من بعد ما خرجت من centre commercial لقيت شميشه، تشمشت شوية باش ن absorber شوية ديال ال vitamine D وصافي. ودابا انا غادا للدار، بقاو معايا. صراحة واخا كاين البرد بزاف ولكن الشميشه كتسخن، وكيعجبني نتحرك، كيعجبني نتمشى à pied، واخا راه كاين شوية ديال الطريق ولكن كيعجبني نتمشى à pied باش كنسخن شوية ومنها شوية ديال الحركة، الواحد كيتحرك. صافي من بعد ما دخلت للدار اول حاجة درت ليا اتاي بواحد l'infusion هنايا. هاد l'infusion حتى هي كناخذوها من ميركادونا، زوينة، فيها القرفه والحامض والليمون، vraiment بنينه، ما كنديرش فيها السكر، غير هي بداك les saveurs اللي فيها زوينة. صافي من بعد ما كملت اتاي ديالي لبست الطابليه باش غادي نوريكم كيفاش كن organiser التصوير ديالي ملي كيكون عندي خاصني نصور لكم une recette، كيفاش كن organiser، كيفاش كنوجد les ingrédients باش كلشي كيكون امان. اول حاجة كن nettoyer، خصني ن désinfecter مزيان البلاصة اللي غادي نخدم فيها. هادي بعض المرات هاد الطبلة ولادي كيفطروا فيها في الصباح، دايرها في الكوزينة، كنصايب ليهم جوج ديال الكراسة وكيفطروا هنا، donc ضروري خاصني نقيها مزيان ون désinfecter ها. صافي ملي كنكون غنصور وملي كنكون غنخدم ولا غنصايب اي recette، اول حاجة اهم حاجة هي ان تعبري les ingrédients، المقادير ديالك تعبريهم وتحطيهم de côté باش تعقلي على راسك وتعرفي راسك كيفاش غادي تخدمي. مهم انك تنظمي وقتك وتنظمي حتى البلاصة فين غادي تخدمي. donc كيف ما كتشوفوا انا هنا كنعبر كاع les ingrédients. كانت عندي واحد la recette غنديرها بالشكلاط، كيكة بالشكلاط. صافي من بعد ما عبرت كلشي غادي المهم هنا راه صايبت la recette وكلشي. شوف هادشي اللي بقى ليا هنا، المعينات اللي خصني نغسلهم. هذا هو الحاجة الخايبة ملي كتكوني كطيبي ولا كتصايبي la pâtisserie مزيان خاصك تنقي ضروري. صافي من بعد ما صايبت la recette ديالي، خرجت نتمشى. قبل ما نجيب الدراري كنت بغيت كان خصني نمشي نقضي شي شغال في المقاطعة، ومن بعد ما كملت صافي تمشيت، ما بقاش ليا الوقت باش نعاود نرجع للدار. من بعد ما خرجت من المقاطعه، كانوا عندي شي كتوبة خصني نرجعهم la bibliothèque. هذه هي la bibliothèque publique اللي كاينه عندنا في البلاصة فين انا ساكنه، كبيرة و vraiment زوينه. شوف هنايا هاد البلاصة دايرين فيها les lettres. انا بنتي عندها 4 سنين، ديما كنجيبها هنا باش نعلمها تقرا. صافي، غادي نرجع الكتوبه اللي تسلفنا. ولدي عزيز عليه ضروري يدوز la bibliothèque يتسلف الكتوبه، عزيز عليه يقرا، donc كان خصنا نرجعو. من بعد un mois كيخصك ترجعيهم. وسلام. من بعد ما رجعت، انا كنتمشى شوية vers le centre. هذه هي la place ديال الكنيسه، place ديال l'église. كان دايرين واحد ال marché هنايا ووقفت باش نشوف شويه. بصراحة عندهم des trucs زوينين. كاين المهم دايرين هكا les trucs ديال les locaux. هنا دايرين بلاصة فيها الشميعات وفيها الزيوت الطبيعيه. المهم والله الا صراحة داكشي زوين. شوف شنو لقيت، لقيتهم واحد البلاصة كيبيعوا فيها الشال ديال الكوفيه ديال الشام، ديال فلسطين. هذه واحد stand ديال واحد الناس اللي كيتضامنوا مع فلسطين. وصافي، هنا شوية ديال الماسق، بنادم محيح ناشط مع راساتو. صافي، من بعد كنت دايرة مع واحد صاحبتي باش نتقهوى انا وياها، لان خصنا نخدموا على واحد ال projet وكان ضروري خاصنا نتلاقاو باش نهضروا شوية ونتورغانيزاو دغيا دغيا قبل ما نمشيو نجيبو الدراري من المدرسه. من بعد ما مشيت جبت الدراري من المدرسه، طلعنا في الطوبيس لان كان خصني نديهم للبلاصه الجهة الاخرى في المدينه. ولدي كان عنده ال football، donc حنا دابا غاديين لل football، غادي نحطو في ال football ونشوف شنو ندير انا وبنتي، لان كتعيا، هي كتعيا بزاف، باقا صغيرة والنهار كيكون عندها طويل. ملي كنكونوا خصنا نمشيو نتفرجوا في خوها في ال football، الصراحة كتعيا، ولكن واخا هكا قالت لك بغات تبقى تفرج فيه. اليوم راه كاين البرد بزاف. المهم ديت ليها المنطه ديالها وجلستها، كمدتها مزيان وحنا كنتفرجوا. نشوف السما شحال زوين، ما شاء الله. vraiment هادشي كيعجبني، احسن حاجة كتعجبني هي انني نشوف السما كيفاش دايره. من بعد ما كمل ولدي ال foot، دخلنا للدار، دوش وجلست نقرا معاه. ضروري كنجلس نقرا معاه شويه، كنراجعوا داكشي اللي دار في المدرسة وكنحاول نعلمو des trucs اللي هما جداد، اللي داكشي على حسب الاستطاعة ديالي. والسلام. صافي، من بعد ما عشيتهم، دوشت ليهم، راجعنا شويه، تحدثنا شويه، ضحكنا شويه، ديتهم ينعسوا. انا ولادي كنعسهم مع 8:30، ما كنفوتهاش، باش انا يلاه يلاه كنجلس كناخذ لي واحد شوية وقيت لراسي انا. كنتمنى يكون عجبكم هذا ال vlog. نتلاقاو المرة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.